عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد. دونك الفيديو ديال اليوم تلبيه الاول طلب نتاع متتابعه. دونك هاد المتتابعات طلبت مني اني نشارك معكم فوالا مي بارفان بريفيري. فوالا دونك كنشارك معكم العطور ديالي الشتويه والخريفيه. واخا انا كنديرهم حتى في الصيف ما عنديش مشكل، ماشي كلهم، ما كاين شي وحدي كنديرهم في الصيف دابا نذكرهم لكم. فوالا تسمعوا شويه ديال الصداع، ما عرفتش الجيران شنو كيصاوبوا في الدار. هنا كان خاوي ما كان فيه حتى واحد. اليوم فجيت نصور انا هنا صداع. المهم دونك هاد العطور كما كتشوفوا في العنوان ابتداء من 25 درهم. كاين 25 درهم، 30، 50، 100 درهم، وانتم غاليين. ما عرفتش من بارفون باش نبدا لكم دابا، ما نبدا لكم يمكن باكثر واحد كيعجبني. هما بزاف كيعجبوني، ما نبدا بواحد. لانتردي. شكون فيكم ما كتعرفش لانتردي؟ دونك لانتردي ديال جيفانشي عطر معروف بزاف وعطر خطير، نقولي الاغلبيه كيعجبهم ماشي كلشي لحقاش. دونك كنقول لكم هذا البارفان ايبيسي سكري غورمون. دونك ماشي اي وحده كيعجبوها لي بارفان الحارين شي شويه والسكري، ما كيعجب الاغلبيه. دونك هذا عطر شتوي بامتياز، ما ديريش في البرد، زعما ما ديريش في الصيف، خريف البرد مزيان وكيشد بزاف. وهذا العطر كنظن معروف ومفضل عند الاغلبيه. دونك فيه الباتشولي، فيه البوافغ، فيه الياسمين، فيه بزاف ديال لي نوع غنخليهم لكم هنا. ندوزو للعطر الثاني. فوالا دونك ندوزو لسي. سي ومن لا تعرفوا سي. دونك سي انا كنت دوزت سي البازيك الكلاسيك زوين واعر، ما زدت هذا اللي شويه فلورال ما عقلتش. هذا هو اللي كتكون فيه ديك البابيون هنايا، ديك السينتا هكا لا ياخذ فيهم الحق. انا نهار بس نصور هنا الجيران كيصاوبوا شي حاجه. دونك البنات سي شكون اللي ما كتعرفش فينا سي؟ دونك انا عندي هذا اللي شويه فلورال. دونك هذا سي ويل بازيك بلوس شي حاجه فيه زايده، فيه المسك وفيه بعض الزهور. دونك هذا زوين بزاف خطير. هذا يمكن كاين عند الاغلبيه حيت فريمون زوين وكيعجب اي وحده شماتو كيعجبو، حتى هو كيعجبها، حتى هو لو ميم ستيل. هذا ايبيسي وفلورال. هذا غتلقاوه بلي فيه بعض المكونات اللي كاينه في لانتردي، يعني الباتشولي وبعض المكونات مشاركين فيها. دونك هذا داك السي اللي كتكون فيه ديك السينتا، تنحطها لكم راه غير طارت لي. ثاني عطر البنات هو اليان. شكون اللي ما كيعجبهاش اليان؟ هو بيان سور ما كيعجبش كلشي لحقاش هذا البارفان قاصح فريمون قاصح مي زوين. انا هذا البارفان باش نشريه شميتو اول وحده عجبني، كنت نسمع عليه بزاف، عجبني شويه مي قلت صافي جاني البري ديالو شويه زايد. سورتو كنت انا خديت باك كوفري زعما زاني الثمن زاني وليت مكناسيه، جاني الثمن شويه طالع. مش صافي مشيت خديت غير لانتر. فوالا خديته في نفس النهار اللي خديت هذا وايدل. المهم خديت لانتردي وايدل، هادو عجبوني من اول شمه. مشيت انا كنمشي للدار كنشم الله ما يمكنش، نقسم لكم بالله ما نقدرش نجلس بلا ما ناخذ. رجعت الغد ليه خديته حيت فريمون خطير. هو قاصح ماشي خفيف ولكن زوين، ولكن مميز. هذا العطر اللي فريمون تقدري تميزي به، بوزي بزاف وما مطليش. اليان ما مطليش. باغ كونطخ لانتردي اوسي ما كاينش اللي ما عندهاش. اليان ما كيعجبش الله، فيه بزاف ديال المكونات. نخليهم لكم هنا ما كنعقلش. ودابا ندوزو دونك دابا ندوزو للبارفان واحد اخر. دونك
شكون ما كيعجبهاش طالون جود جيرل ديال كارولينا هيريرا فوالا. هذا خطير، النوار ديالو زوين، انا كان كيعجبني النوار، ما عمري خديته حيت كان عند كلشي. المهم كان كيعجبني، ما فين مشيت كنشمو. المهم عمري خديته. باغ كونطخ فاش شميت هاد لو روج البنات النوار كنت خديته ديال الناصيري فقط. مي هاد لو روج البنات فاش شميته راه ما قديتش. هو قولوا كيشبه النوار وما حيت لا ميم سيري، دونك كيشبه له واحد النسبه ديال 50% 60%. من بعد فاش كيبرد كيتبدل، ما كيبقاش ما كتبقى عنده حتى علاقه بالنوار. هذا زوين، هذا سيكسي بزاف البنات وزوين. حتى هو تلقاوه مشترك بينه وبين السي ولا انتردي في بعض المكونات مثلا كالباتشولي. دونك هو ايبيسي ان بو، ايبيسي شويه، سكري اي غورمون. هذا مبدل على النوار، كون الاخر ايبيسي بالزايد. مي هذا حليلو، تقدي هذا ديرو منه شي رشيشه ولا جوج في الصيف بالليل، لا تقدي ديري منه بالليل هذا عادي حيت ما قاصحش بزاف، ماشي بحال النوار. دونك دابا ندوزو لواحد البارفان اللي كيعجب كلشي العالم كامل، كاع لي فام، كاع العيالات وكاع البنات وكاع لي بخ ديال اف سان لوران. واو هذا يا البنات حليلو، كيجيني حليلو سيتروني ان بو شويه. بيان سور نبقى نخلي لكم المكونات نتاع اي بارفان هضرت لكم عليه هنايا، حيت انا قبل ما نشري بارفان نقدر ما نشموش، نقدر نشريه غير الا عرفت المكونات ديالو ولا نعرفو نحطو يعني في الويش ليست نحطو عندي غير حيت عجبوني المكونات ديالو. ولا عنده مثلا المكونات هذا انا عارفاهم غير نسيتهم، والله الا نسيتهم. يعني كنعرف بحال فيهم السيترون ولا فلور دورانجي، ولا كنعرف بلي داك البارفان يعجبني، ولا العنبر ولا بوافر ولا فهمتي. يعني بزاف المكونات انا كنعرفهم الا كانوا في البارفان غادي يعجبني. دونك داكشي واش غادي نحط لكم ضروري المكونات باش تقدروا تعرفوا تاخذوا فكره على البارفان كي داير. دونك هذا البنات نتاع شي مرا بوزي، شي وحده يا لاله بالحديده والساك شانيل وزعما شي وحده هاي كلاس ماشي بحالنا مي زوين. انا عجبني بزاف هذا البارفان. هذا راه عاد خديته، راه ما كانش عندي، كنت سميتو شحال هادي وحاطاه يعني حاطاه في بالي ناخذو. مي قلت خصني نسالي شحال من بارفان عاد نقدر ناخذ. ما خديته قبل ما نسالي حتى بارفان ما ساليته، حيت انا اصلا لا بليبار دي طون ما كنساليش لي بارفان ديالي، بس كنبقى نقسم واحد بحال دابا سي وصل لي هنا شحال هادي ما درتو. وتا اللي قبل من داك العادي الباسيك عطيتو لماكوزين، حيت انا وصل لي هنا صافي مبقيتش كنديرو كاع نسيتو. وتا هذا لا ميم شوز راه عام ما درت منه نسيتو، مي دابا تفكرتو نبدا نديرو. دابا ندوزو لواحد البارفان خفيف اللي كيعجبهم لي بارفان خفاف. دونك هذا ستا كود كور، حتى هو كيعجبني واللي شمو كيعجبو. هذا بعدا اللي شماتو غادي يعجبها، بحال الشكل ديال ليبر. باغ كونط مثلا الين قاصحه شي شويه لانتردي لا ميم شوز، مي هذا اللي شماتو يعجبها وهذا اللي شماتو يعجبها وحتى هذا اللي شماتو يعجبها. ماشي بحال النوار ما كيعجبش كلشي، مي هذا يعجب كلشي انا متاكده. دونك البنات هذا روبرتو كافالي باراديسو خطير. هذا سيتروني فلورال فيه الياسمين فلور دورانجي، المهم فيه مكونات جميله وخفيفه. هذا خفيف البنات، تقدري ديري شي شويه في البرد يعني عادي. انا نهار مشمس غادي ندير فيه هذا، وكيدار في الصيف وفي الربيع. يعني انا بالنسبه لي نتاع العام كامل. حتى هو لا ميم شوز، وصلتو لهنا ونسيتو، ما نعاود نرجع له. دابا غادي ندوزو لواحد البارفان اللي ما يعجبش حتى هو كلشي. هذا ليدي مليون، هذا ليدي مليون ولكن البريفي، ماشي داك البازيك، ماشي داك اللي فيه الصفر، هذا البريفي.
دونك هذا البنات زوين حتى هو. دونك هذا انا في الاول كنت خديته انا وراجلي بحال هو ديال الرجال احسن ديال العيالات بيني وبينكم، مي حتى هو زوين. شحال دوزت منه في البرد العام اللي فات اللي خديته. فوالا بقيت كنشوف فيه. دونك هذه ريحه زوينه. هذا الصراحه المكونات ديالو انا ما عارفاهمش، ما عمري دخلت قريت عليهم، ما نخليهم لكم هنا اكتشفوهم جميع. دونك هذا زوين، ما غاديش يعجبك كلشي. انا براسي ما كيعجبنيش بزاف يعني نديرو، ولكن ماشي ما نعاودش نشريه. يعني ماشي شي بارفان تشميه ويبقى تبغي ما تبغيش تحيديه مني فكنو دوتو. مي هو زوين. كاين اللي كيعجبهم، كاين اللي كيعجب، كاين اللي كتقول لي ريحه زوينه، كاين اللي كتقول لي ما كتقول لي والو، كتشموه عادي. دابا غادي ندوزو بلاتي، ندوز واحد البارفان امبريال ديال سويس ارابيان. ما عرفتش واش كتعرفوه ولا لا، هذا ماشي كلشي كيعرفو. هذا يا البنات هذا بعدا يونيسكس، ياك بور لي فام بور لي زوم. هذا خطير، هذا بريسك لو ميم ستيل، ما غادي في نفس الاتجاه نتاع اليان، كيتشابهوا في نفس بعض قول دابا هذا فيه مزيج من هذا وهذا، فيه دي نوت من هذا ودي نوت من هذا. باش نقول لكم البنات هذا قاصح ولكن واعر. هذا واعر، خص ديك البرد بحال شكل اليان، يعني في القصوحيه ديالو بحال شكل اليان. دونك هذا خص يكون داك البرد مزيان مكبطه مزيان، وديري منه شي جوج رشيشات 3 خاطر. ولكن عرفتي فاش كيبرد كيولي واعر، كيولي واعر. المهم ما كيعجبوهاش لي بارفان اللي كيميلوا شي شويه للرجال يقد ما يعجبهاش، انا كيعجبني بزاف. دابا ندوزو نهبطو شويه في الثمن، داكوغ. دابا نهبطو في الثمن. دونك هادو تكونوا عارفين لي بري ديالهم. دونك البنات انا هادو كنبيعهم في لي تيستور. دونك هادو ماشي كلهم عندي تيستور، ما عندي مثلا دابا هادي انا عاد خديتها من لي تيستور اللي انا كنجيب. دونك انا كنبيع لي تيستور بارفان، دي تيستور اوثنتيك البنات على ضمانتي، وهادشي اللي كاين. دونك هادي عندي سي عندي اليان لا ميم شوز هي عندي. هادي راه اوريجينال، مي هاد جوج اللي عندي خديت من لي تيستور ديالي. مي باقي ان شاء الله نزيد، ولكن عطيت عهد راسي ما نزيد شي بارفان تخوي شي واحد، ميمكنش منبقاش انا ندكس عليا لي بارفان حيت كنساهم. دونك دابا غادي ندوزو نهبطو شي شويه في الثمن. دونك يا البنات ندوزو للعطور العربيه. هذا واعر، هذا جاني كادو من الكويت. هذا خطير البنات، كدا الامير، فرح الامير ولا شي حاجه. هاد البارفان ما عاودش لقيته لدرجه انه بقى فيه هاد شويه وخليته حيت فريمون واعر، هماوي نتاع شي مناسبه ما عرفتش واعر. هذا كيجيني الا كنتي لابسه كلاس، كيجيني بحال هكا. الا كنتي لابسه شي مثلا ميمكنش تلبسيه سبو ميمكنش ديريه وانتي لابسه قبيه ولا جين ولا نو. هذا يعني مع شي حاجه هماويه. هذا لا ميم شوز. دونك هذا ما عرفتش انا براسي ما عرفتش منين نعاود ناخذه. زوين، ما عمري ما عاودت لقيته دعي معايا نلقى. هذا ما قاصح، شنو هذا خفيف قاصح زوين، ايبيسي سكري فلورال خويتي ما عرفتش، زوين واحد الميلونج ما عرفتش، زوين عجيب وكيميل شويه الريحه الرجال. الجيران الله ياخذ فيهم الحق. ايماجين هذا الليطاج كله خاوي. اليوم فاش جيت انا نصور هنا هو عمروه، شي واحد جا. دابا البنات ندوزو واحد البارفان واحد اخر. دونك هو هذا. دونك هذا درهم يا البنات، كنظن بلي كتعرفوه. دونك هذا البارفان من ارض الزعفران، يعني الشركه اللي صنعته هي ارض الزعفران. دونك هذا البنات، هذا قاصح كيشبه الميس ديور. الناس اللي كيشموا ميس ديور كيقولوا 100% شبه الميس ديور. انا جامي خديت ميس ديور ولا شميتها. هذا يا البنات قاصح،
هذا فيه الفاني، سا بارفان فلورال موسكي زوين، ولكن قاصح، يعني واخا فلورال داك قاصح مدوزي. دونك هذا ما يصلحش بيان سور لا في الربيع لا في الصيف، هذا الشتا. انا ما كيعجبنيش بزاف، يعني معليش نعاود نشريه، ولا اصلا ما كنديروش بزاف، راه باقي عامر دابا. ما كوزين كتحماق عليه، انا ماشي بزاف اصلا ما كيعجبونيش لي بارفان فلورال بزاف، انا فهمتو. المهم زوين. اوكي اليا نسيتهم. نسيت هذا. دونك هذا يا البنات من سويس ارابيان، هذا نورا. هذا زيت معطر ولا زيت عطري، عرفتو؟ هذا يا البنات فخم من واحد الدرجه لا تصور، هذا راه انا كنحماق عليه. هذا يا البنات هذا يا البنات شي خرجه كلاس، تكوني لابسه حوايج كاملين يعني ديال البرد والشتا والثلج وما عرفت شنو، حيت قاصح وديري منه قطيره مور ودنك ولا هنا، يعني ماشي بزاف غير شويه، ولا شي عرس شي حتره خياليه. دونك هذا خطير، هذا كنحماق عليه، هذا راه ميمكنش. ولا سالا نعاود هادي راه لا بوتي الثانيه حيت ماشي ساليتو، حيت هرست لي وحده، وهذه الثانيه راه ميمكنش، هذا واعر. ويمكن ما يساليش لحقاش كديري هذا منه مره في شحال. دابا غادي ندوزو، قبل ما نهبط مزيان في الثمن غادي ندوز لهاد البارفان، راكم كتشوفوا عندي في مون كوان بوتي. دونك هاد البارفان كاشخه ديال سويس ارابيان. بغيتش نحل المرايه. دونك هاد البنات يا البنات سي دو عود بوازي بزاف، حيت العود هذا عطر عربي حقيقي، يعني ديال العود. كاشخاصه بيجو الصراحه هكا في لاكومود ولا، ولكن هذا ماشي ديال شاك جور نهائيا. هذا نتاع شي حطره يا لاله، وفي شي حطره في البرد وديري هذا زوين. داك العود زوين، انا هذا كيعجبني بزاف، ولكن بيان سور في شي عاس في شي حطره في شي، الله اكبر على الحق. دونك دابا غادي نهبطوا في الثمن. دونك كنبدا لكم البنات بعود مود عطر من شركه لطافه. عرفتي البنات انا ما حملتش ديك القرعه ديالو الكبيره، جاتني لا علاقه كبيره ما عجبتنيش. ما هذه فنه كيوت، شوف شحال صغير العود الحقيقي مع الفاني. دونك هذا البارفان عندك الفاني والعود، الا ما كانش كيعجبك العود ما يعجبكش، ما كانش كيعجبك الفاني ما يعجبكش. دونك هذا الفاني والعود بجوج، ولا كان كيعجبك العود ولا الفاني يعجبك. ما بالنسبه لي قاصح، ماشي نتاع شاك جور كاع نهائيا. تقدري ديري منه رشه وحده في داك البرد مطمطم مزيان، ولا تاع شي عرس شي حطره لو ميم ستيل كو هذا وهذا. القصوحيه ديالهم يعني قاصحين بزاف. هذا راه مشوف، هذا ما غاليش بحال هادو. هذا زايد شويه في الثمن، هذا الوسط اصلا، حيت هذا زيت عطري ولكن راه غالي بارابور للزيت، فهمتوا؟ غالي. كان بارفان قد هكا من بداك الثمن نقولوا رخيص، ولكن راه غالي. مي هذا راه رخيص، هذا 150 درهم. الاخرين ما قلتلكمش لي بارفان الاثمنه ديالهم، حيت شي اللي عقلت شي ما عقلتش شي مهم. مي هادو نقول لكم هذا 150 درهم، عود مود زوين، وغير شي وقعه صغيره، حيت كنظن ما ديروش ديما بوغمون نديرو مره في قرن، مره في باش قاتلي عليه فشي عرس ولا شي بارد وصافي. مي زوين، خصو يكون عندكم ديال العود، ضروري يكون عندكم عطر ديال العود. دابا ندوزو لواحد البارفان اللي انا كنت خديته في الكونفينمون يا البنات. عرفتي شحال نصحتني به واحد صاحبتي، عرفتي ما يمكنش شحال ادمنت عليه، عجبني لواحد الدرجه لا تصور. كنت كنرشو كل نهار كنرشو. هو هذا بريمير لوكس ديال افون. كاين عندهم هذا وكاين العود. دونك هذا فيه الفاني، فيه العنبر، فيه الباتشولي، دونك فيه دوك المكونات اللي انا كيعجبوني. دونك هذا ديال البرد ولكن خطير،
والريحه ديالو كتبدل، انت كترشيه هو كيتبدل، عرفتي راه خطير. هذا ما يمكنش، ما كاينش اللي شماتو ما عجبهاش، واخا قاصح شي شويه ما. وكاين هذا ديال اوريفلام، هذا الصراحه سطان بيجو. انا في الاول شريته بلا ما نشمو، شريته على هكا، على هذا اوبس، شريته هكا حيت كيدار هكا. وهذا اللي شمو كيعجبو، زوين بزاف. هذا فرويتي، هذا سميتو على جورداني جولد اسانزا، شي حاجه اسانزا، تمسحات لي السميه. ما هذا كان جديد ديك الساعه، خرج في الكتالوج الاول خديته، زوين فريمون خطير زوين. ولكن هاد لو ستيل لا بارفون ما كنديروش ديما، نقدر نديرو مع البيجاما، نديرو فاش خارجه. هو الصراحه زوين وهماوي وديريه في الصاك وكلشي. انا هاد لو ستيل بالضبط ديال لي بارفون حيت فرويتي ما كيعجبنيش، دونك يدوز لي كندير قطيره مره شحال. واصلا مجهد يعني، هو كونسونطري بزاف، ديري قطيره كيبدا كيتشم. ندوزو لي بارفون بيتي بري، عندي هنا واحد 3. هادو ما غاليينش ديجا، هذا كان 120 درهم بروموسيون، وتا دابا راه كيبقى زعما كيبقى يرجع على هاد الثمن. هذا حتى هو شي 150 160 المهم هكا، ما فايتش هادشي. هذا 150، يعني هادشي غير ديال البرد. البرد الصيف ان شاء الله ونشارك معكم ديال الصيف، راه عندي شي وحدين الخاص ديال الصيف. دونك نرجعو. دونك عندك هذا ديال الناصيري، خاطر يا البنات عرفتي هاد الناصيري اول مره نجربها، جربتها في هذا وهذا، هادشي راه ميمكنش. كتبقى بزاف، كتبقى يا البنات. هادو ب50 درهم، هذا 50 درهم ديال 50 ملي. دونك هنا عندي بوازون كال، راه كتبقى عرفتي كنديرها، كنمشي سيمانه كنرجع كنشم ديك سوفيتمون ولا تريكو ولا تيشورت اللي كنت لابسه باقا فيه. وهذا البارفان بالضبط ديال بوازون كال ماشي ما كاينش اللي ما عجباتوش. هذه سكري لو ميم ستيل كو غود جيرل و لانتردي، سكري ابيسي، واعره بزاف، فلورال، ما عرفتش واحد الميلونج زوين. دونك دابا ندوزو لهذا ماي بربري، هذا يا البنات زوين حتى هو زوين. وهذه ديال 30 درهم، ديال 30 ملي، خطير. حتى هو كيبقى كيبقى يعني جوج رشيشات يبقاو لك النهار كامل، والله خطير صراحه. الناصري احسن من المديني. المديني كيجوني قاصحين بزاف، كيبانوا باللي ديك لا دوز اللي فيهم كيبانوا ديال. دابا ندوزو البارفان ديال 25 درهم، عندي واحد هادو يا البنات اللي كنلقى شي وحدين كيبيعوهم ب50 درهم. دونك يا البنات هذا خالص مسك، دوك العطور العربيه انا كيعجبني المسك. دونك انا هذا خديته غير على ود البيجاما، كيعجبني يعني المسك نديرو غير مع البيجاما يلا خارجه من الدوش وهادشي. صدق لي زوين، كيشد مزيان، ريحته غزاله وصافي عادي يعني، وكيشد. باينه فيه شي شويه ريحه الكحول يعني، ماشي فحال هادو مي صافي زوين. 25 درهم يعني زوينين الا كتشهاو دوك العطور العربيه بحال هكا، وكيكونوا شي شويه زايدين. بحال دابا هادو 200 300 درهم 250، مي هذا 25 درهم. كاين اللي كيبيعوه ب50 درهم، كاين فرق شي شويه بيناتهم، ومي حتى هادو زوينين. زعما دايزين وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى الفيديو يعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساوش لايك، ابوني والجرس. الجرس ما عمري قلتها، فعلوا الجرس. ولا انا عندي في ما كوليكسيون شي بارفان كيعجبكم خليوها لي في كومونتير، نعرف الاذواق ديالكم وشنو هو البارفان اللي عندي هنا عجبكم ما عجبكمش وهادشي اللي كاين. دونك نتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونكون كي كنقول ديما كنت خفيفه ظريفه على قلوبكم. بيزو، باي باي.